خلينا متفقين ان انت لو عايز تروح تلعب في بطوله كبيره زي كاس العالم بلعيبه عندها جرينتا ولاعيبه تقتل لك نفسها في الملعب وعندها روح، ما ينفعش تروح بمنتخب تلتينه او نصه لعيبه متجنسه مش اصلا عن جنسيتها الاصليه او هم من سكان البلد الاصليين. ازاي يكون ده منتخب قطر اللي عمل اداء في كاس اسيا 2019 وعمل بطوله كويسه جدا وكسب من غير ما يدخل فيه ولا جون؟ ازاي ده المنتخب اللي بيحضر البطوله بقاله 12 سنه او اكتر من 12 سنه وبيجهز نفسه انه يعمل جيل محترم في 2022 عشان يلعب في كاس العالم ويعمل صوره كويسه للمنتخب قطر؟ ازاي ده المنتخب اللي اتعمل له اكاديميه مخصوص في 2005 او 2004 والاكاديميه دي كان الهدف الرئيسي منها ان انت تطلع جيل يلعب لك كوره حلوه على 2020 و2022؟ ازاي ده المنتخب اللي معاه مدرب اسمه فليكس سانشيز وبيدرب المنتخب بقاله فتره كبيره جدا ومن قبلها كان بيدرب منتخب الشباب وبيجهز كل دول لمنتخب وجيل كويس يعمل بطوله كويسه في كاس العالم 2022 قدام ابطال العالم؟ قطر عملت تنظيم كويس وخروج مشرف برضه من دور المجموعات في كاس العالم 2022 من الاكوادور في اول ماتش خسرت 2-0 وبعد كده السنغال تخسر 3-1 ولسه عندها ماتش قدام هولندا اللي احنا مش عارفين ايه اللي هيحصل فيه. رجعنا تاني واول حلقه في كاس العالم 2022 في الجوله الثانيه من كاس العالم. الحلقه الاولى او الجوله الاولى ما عملناش فيها اي حاجه عشان كانت فتره امتحانات ودوشه، بس رجعنا تاني في الجوله الثانيه وماتش قطر والسنغال اللي خلص 3-1 وخرجت قطر من كاس العالم 2022 اللي هي منظمه. غريب قوي منتخب قطر اللي يعني انت صارف ومكلف وعامل بطوله كبيره زي كاس العالم ودافع مليارات ودافع الافات وملايين وجيت عند المنتخب استرخصت. يعني انت مجنس، انت لعيبتك متجنسه. فيا راجل يعني انت يوم ما تجنس جنس لعيبه تشرفك، جنس لعيبه تقيله، هات لعيبه محترمه تشرفك. يعني انت ابوك بنى البيت ده كله ونسي يكمل العمود. يا مان، تحفة العمود ها؟ تحفة ايه يا عم؟ يعني ابوك ربنا كرمه وصرف على البيت ده كله، بخل على العمود ده ما كملوش. بدأ الماتش وكان باين قوي من اول الماتش ان السنغال داخله الماتش ضغط عليك كويس قوي ومستغله الحته اليمين عندك اللي واقعه وكانت باينه قوي الوقعان بتاعها في ماتش الاكوادور برضو. من اول الماتش كنت هتلبس كذا جون من اسماعيل صار اللي كان ماسك الحته اليمين ورايح جاي فيها والدنيا فيها فاتحه خالص والباك بتاعك مش عارف يعمل اي حاجه معاه لحد ما مديبو خرج من نص الملعب وقعد يضم شويه ناحيه اليمين عشان يساعد، واسماعيل صار برضو رايح جاي في الحته دي وكذا كره راحت وكذا عرضيه راحت في الحته دي وانت شاهد ما شافش حاجه. قطر بدأ الماتش مركزه اكتر على الشق الدفاعي. انت بادئ 5-3-2. 5-3-2 دي كانت بتتلعب زمان كلعب دفاعي بحت، دلوقتي 5-3-2 بتتلعب عشان انت تنزل بثلاثه مدافعين تلعب بيهم ورا وبتطير الباكات لقدام فيبقى معاك الباكات طايرين مع الجناحات قدام ويبقى عندك لعب هجومي كويس. انت بتلعب 5-3-2 ومحاطط الخمسه كلهم ورا ورامي الاثنين هجوم قدام وضارب النص ملعب مبيك جزمه. السنغال محتلاه واقفه فيه وانت مش عارف تعمل اي حاجه، والسنغال حرفيا ماسكه نص ملعبك كله وانت ما بتعملش غير ان انت رامي الخمسه ورا وبينزل يساعد معاهم بتوع نص الملعب وما بتعملش اي شكل لما الكره تبقى في رجلك. ده ما ينكرش ان التنظيم الدفاعي كان في اول ماتش حلو من قطر، والسنغال بدات تزهق اصلا من الشكل الدفاعي اللي قطر عاملاه وبدات تشوط من بره في الاخر، شاطت كام كره من بره. بس انت لما الكره كانت بتبقى في رجلك انت ما كنتش بتعمل بيها حاجه. الكره كانت بتيجي في رجلك انت كل لاعيبتك اللي المفروض هي متمركزه في نص الملعب كلها واخده ادوار دفاعيه، ما حدش فيهم بيبقى عارف هو رايح يعمل ايه في نص الملعب. فبتاخد الكره المفروض ان اللعيبه بتبني هجمه وتطلع بيها، اللعيبه اللي المفروض تساعد في بناء الهجمه دي وتنقل الكره من تحت لقدام وتوصل الكره للعيبه اللي قدام مش موجودين والمراكز بتاعتهم فاضيه. فكان ما يستغلها لعيبه السنغال وواقفه مكانها كانت مقفله عليك نص الملعب كله. كل ما تبني كوره او تمسك كوره ما تعرفش تعدي بيها من ارضك، ما بتعرفش تطلع من ارضك اصلا عشان اللعيبه اللي المفروض بتطلع الكره من تحت توديها لفوق اصلا مش موجودين في اماكنهم. ولعيبه السنغال كانت واقفه في نص الملعب صح جدا وحاطه كل لعيب مكانه كويس جدا ومستغل الفراغات اللي كانت موجوده، وفراغات كبيره جدا كانت موجوده عشان انت برضو بادئ الماتش مركز دفاع فقط ما بتعملش اي حاجه غير ان انت بتدافع. مدرب قطر قال لك ايه بقى؟ الجون اللي كان في ماتش الاكوادور احنا هنغيره ونجيب واحد احسن منه نوقفه. الراجل ده كان فضيحه الجوله الاولى وكان مسخره وخلى شكلنا زباله قدام الاكوادور، فقلنا خلاص مش مشكله هنجيب جون تاني. اسمه ايه الجون ده يا عم؟ اسمه سعد مبرشم، والراجل كان فعلا اسم على مسمى، هو سعد المبرشم. الراجل كان طول الماتش مبرشم شخصيه هريدي في مرجان احمد مرجان، طلعات غريبه وبينزل على الكوره نزلات غريبه، وقفات متخلفه ووقفات غير منطقيه تماما لحارس مرمى في ماتش في كاس عالم، على مثلا في الكوره الركنيه اللي بتتلعب، في الكوره العرضيه اللي بتتلعب من اليمين للشمال او من الشمال لليمين. في كوره ساذجه جدا برده طالع عليها المدافع جاي بيجري مع المهاجم، ما اتكلمش مع المدافع ولا اتكلم مع نفسه حتى، والكوره طلع عليها بشكل غريب جدا وكانت هتخش جون لولا ان الكوره اتلخبطت تحت رجله وطلعت بره. والمعلوماتك برده الحارس ده سوداني اساسا الاصل مش قطري ولاعيب متجنس زي الباقي اللعيبه المتجنسه في منتخب قطر. الجون الاول جه بشكل ساذج جدا وكان متوقع علشان التراجع بتاعك الغريب اللي انت عامله والعشوائيه اللي بدات تظهر في الدفاع عندك. فكان في جزء بتاع ال 18 كان في النص الثاني من ال 18 كله فاضي، مفيش اي مدافع متمركز فيه ومفيش اي حد فيه. الكوره اتلعبت بعرضيه من ورا او اترفعت من ورا، المدافع ما عرفش، الدنيا فاضيه، مفيش مهاجمين جنبك
ومفيش حد جنبك، مش فاهم ليه نزل عليها بالطريقه الغريبه دي. نزل كره خبطت في رجله ورجع التاني المهاجم السنغال قام حاططها في الجون، ويفضل الشوط الاولاني كما هو عليه ونفس الوضع لحد ما يجي الشوط الثاني. وفي بدايه الشوط الثاني بسم الله الرحمن الرحيم والهدف الثاني لمنتخب السنغال. لو بصيت على الكوره كانت ضربه ركنيه، والمدافع او المهاجم بتاع السنغال طالع من وسط مدافعين قطر، الراجل طالع بعشوائيه مفيش حد ماسكه، كانه هو كان تايه في الزحمه اللي كانت جوه، طالع من وسطهم وقام حط الكوره بدماغه ودخل الجون. والشوط الثاني برده قطر لعبت لها ب 3 جنيه كوره كده، بس برده بشكل عشوائي. يعني مندي برده لو في كوره شفتها هتلاقي ان الكوره مندي صدها، بس الكوره ما كانتش صعبه، يعني هو مندي صدها على الواقف، هو اترمى عليها بس الكوره كانت جنبه، الكوره ما كانتش صعبه، الكوره اتعملت بينيه، واثنين مهاجمين بتوع قطر قدام الجون، الاثنين واقفين عايزين يحطوا الكوره في الجون، ما حدش فاهم هو طب مين واقف جنب مين، طب انتوا ماسكين بعض، طب انتوا واقفين بتعملوا ايه؟ بشكل كان عشوائي جدا. الكوره خبطت في رجلهم حتى ان هي ما اتشاطتش، الكوره خبطت في واحد منهم كانت جنب مندي بالظبط، مندي نزل عليها وطلعها بره. كوره ثانيه برده اتعملت وكانت هجمه كويسه ممكن تيجي جون، الكوره اتلعبت جوه ال 18 واللاعب اللي جوه ال 18 قام ممررها او عاملها بالكعب فوتها للي وراه. طب هل انت في حد وراك؟ مفيش حد وراك، بره عن بقى حد وراك. فين الفولو على الكوره؟ فين المتابعه على الكره الثانيه؟ انت مش ممكن تلعب على السكند بول وتحط جون عادي جدا، يعني ممكن تبقى في سكند بول وتحطها جون، اللاعب المهاجم لوحده مفيش اي حد في الناحيه اللي على الشمال معاه، ولا الباك ظاهر ولا الجناح ظاهر ولا اي حد ظاهر معاه، وهو قام مفوتها على اساس ان في حد هيعمل له اوفرلاب وجاي من ورا، وما كانش في اي حد جاي من وراه، مع ان هي كانت ممكن تتشاط وكان ممكن تروح في الجون عادي، بس هو حب يضمنها اكتر، بس هو اصلا مفيش حد وراه عشان يلعبها، ومفيش حد عامل فولو، ومفيش لعب على الكره الثانيه، وعشوائيه بحته في الهجوم زي ما كان في الدفاع. وبعدها قطر حطت الجون الاول في تاريخها في كاس العالم. كان ممكن يعني نشوف شكل بعد الجون ده، نشوف حماس اكتر من اللعيبه، نشوف شكل هجومي اقوى شويه، بس اللي حصل ان برضو الجون الثالث جه بطريقه ساذجه جدا. الجون الثالث اللاعب جري من نص الملعب، خدها من نص الملعب وبيجري بيها، لم الاول ولم الثاني، ضغط عليه لعيب ثالث برضو الكره اتلخبطت تحت رجله، خدها وقام المهاجم بتاع السنغال اداها للباك، بصاها للباك بتاع السنغال وقام جري. كوره مقريه في 100,000 ماتش قبل كده، وباين ان هو هيديها له ويطلع يجري عشان يفتح له الملعب. انت واقف بتعمل ايه بقى؟ انت واقف تتفرج عليه، ما حدش جري وراه، ما حدش تابع معاه، ما حدش طيب وضغط على الباك اللي الكوره راحت له. الواد قام جري وخد الكوره، الباك بصاها له وقام حطها في ال 18 لواحد واقف جوه ال 18 لوحده تماما، ما فيش اي رقابه، ما فيش اي مدافع ماسكه، ما فيش اي لعيبه واقفه معاه، الواد حط الجون في الجون. وبرده منتخب قطر لولا ان هي الدوله منظمه للبطوله فكان لازم تشارك في كاس العالم، لو كان المنتخب ده شارك في الادوار الاقصائيه او في التصفيات مستحيل كان يصعد، مستحيل كان يكمل قدام الفطاحل دي ويخش ويلعب بطوله زي دي. ونشوف باقي الجوله ايه اللي هيحصل فيها وباقي الماتشات ايه اللي هيحصل فيها مع بعض، وان شاء الله استنى الحلقات اللي جايه، والسلام عليكم.